ليندا حنتور ديوث نتنغماس إدي السفغن يون نوذليس إما راين إدير تون غاف ثمورث القبايل أنتيزي وسو فقراس أكاروش إكسعان أطاس نوزال الكوليس أشكو باش تيوض غار ساسير ميني ساسا ملال نتيد أطاس يغفلان إمي إتوالان تيغمزيث وسفكينارا ثلالت ذي تكمي وين نغيرو جاكي ليندا سفكا أطاس زاليث مطوث إمي سيس إجوجينت في الدار أن القبايل ثرنا فكند مرة في سقوى يكشف حن تمورث القبايل ذوين دجان وثزيش سلعويذ سيخامن إمنساين هي استمطوث القبايل إذ شبح ثمورث ملا لغلك ذليندا تهضريد عف ذلي ساكية يوم يثقار أجاروش تهضريد عف غفلان تيدي ملالن سلثاست كل مكان دي لاكابيلي ساعة تقسيط ضحكوا غنوح غربيني دولا ولا غفنان يونو مكان كني شغل تجمعيت غنشوف لاس تسبالت ينفطو كي وسط مغارس ابغيني اسي وقزني داني ديني غاس داشو تلاقي نك ثلان لنا وزنا انت ولا شتالا ولا شارو بيني إنا كان كي لنا وزنا تيرحم ربي ثنا مشتاق دشارو في سوميو اذكر كل صباح أتعمر سنة تسبالين بوما ناس تجقم كان كي يمس فريد نادع دينا سونا مان تسبالت ديجا تيلم في الزايد سبقنا غد شفاحة تموت القبايل والدبوغا جديد سوف غد كاين لكني توا مظلان ني غندات القايد دون 5 ans peut-être on n'entendra plus دات القايد et c'est un village classé patrimoine national أتصور ضاغينا تفضل لي موتيف بربر ني غتفضل حشين نفس عديت مسكيت نتا تيك ساعه خميس ويسالن تزخو فكيف يوتمغار في المغرب دينا يوتمغار في دملا دقات القايد نتا تيك ساعه خميس شحال ساعه العمر تيلي ديباسي 80 توفير تخدم الزمور تيفذنيني 7 شهور تدي زمان نحشامه واحد سيستة عيشه كنت سليتيس بضغار ذينا ودفوطا غير خميس حاغا سيني غوسير دا فوطي غير خميم خاطر الغاشي تروحو نستورني ندينا لي كليب تروحو نساوين الغاشي تزخون نستدار مي ذا شو درب حنا تساعدي ثنيا اون كونتر بارتي بضغار ذينا وفي غير ان بانو وادينين باللي واقي سي ان فيلاج كلاسيك كشما غوك تزغواني دير في بوغ كشما فوطا دامير وير فراد لو كان دي صار الفيلاج ناد فرا ولا شوي كزران ولا شو لا ذا اساس تحضر لي غرو ديفيرون أتفضل دي غرافير بس تخرب باش تاكل غاشيه أتفضل الغاشي اللي نخدم لين ندير القيمه وزارينا غير القيمه نسيت سيني مليونين بور شاك جورني باسي سور ان سيت كلاسي باتريمون ناسيونال ني غاسي شو تخدم مسي سوار دينا كينا دون باي لي غارديان لكن يروح غوكا لي سيتاكو في غير لي غارديان لان لي جون دي توذريني لي شومبر خدمنا راه بوركوا نو با بروندر ان جون دو فيلاج باغ اكزومبل ليندا دا غنفكا زالي ثمطوس داخل كيدا كينس ورد لي ثمطوس في القبايل وغاختي سلكتي وريغ فلاس داخلاكيا ريغ لي فوطو ينسى تخدم مثل قضا زمور ريغ لي فوطو ينسى تخدم ثلاث ثمطوس القبايل تيك جديد تكشم تسخا ما تفضل لي موتيفني في الحيوط نتاث نتا تيكسل غن الحيوط لا فيسيل سويس تقدشاك ونتا تيخدمان عادي لني نتسو غير يسحمني غير تكسنا سمي ديشتوا نتا تيزدان افار نوساكي سويس نتزوخ تلوسو تسلافي تلوسو نيسلاند نتا تيزدان واش بيضر بس نفكر زاليس يراد نروح الوشويلان في داخل بودريسي دونك الجيد كي فرق ça signe les chapitres يون سي البوتنسيال سوسيال اي كولتورال يون سي البوتنسيال ايكونوميك البوتنسيال سوسيال اي كولتورال نسعى لعوايد النار لا يغارت فيتين القبايلين نيار دا شو المعنى سنزار سيار اوسي روندر اوماج يشرى لي زوم دو لاتر الفنان انطهر باغ اكزومبل نسعى طهر جاوت مامغي فاسا مرسايد بوليفا هضر في الفولكلور كابيل هضر في الزغوه في ثلاث مش خدمت تلاوين عذيلن في لو بيجو نثياني مش باش بضنا ثياني خدمن لي بيجو زيك ماشي لي بيجو يخدمن زيك خدمن دي بيس دو موني ils imitaient parfaitement les pièces de monnaie turque امي دسمي ولا ليكونومي نسنا لي تي مناسي ومن بعد فضل الناس
فهم غدا تصل شغال غير د لا فوتو مقارنه جاوا لو شون ريليجيو تاع حما ربي غدا عاشورا حددنا ثاني يخدم طاس ديال البيجو كابيل سي اون فيرتي هضر غدا في الشيخ مقارنه زلال فايقي تغني الحسناوه تاع حما ربي في الشيخ محمد الحسين هضر غدا في سي محمد لو موزولي ديال روا دو كوكو نتا يتسحب غير في موت القبائل اسمي قال حمزه والقاضي دي دونيت جامي انتو كيساوس دي ضارني سي موت القبائل روح صيغي لي مولا ناني دو حد زرزين ومغار ناني دمعني وعار دم جاهد دم داكلنا علي زعمو مثلا حما ربي يدو فرثا يتلقي من الشجور إلا كاشدو صيغي لا تخمضي تدارتنا ناس خدمة في كتاف إلا كاشدو في الدقيقون نار ني غاس روح ثذري نيسان عدي لو نيسان دي بوتري نيسان ني غاس دقيقة يثورا لا بروكلاماسيون 1 نوفمبر 54 ولا مفوت عدي غاس ياكي إنك ذاك يدو فيض ني غاس وفيض كلش ذاكي إلا كان كيسمى ذي كتاب ثاقينا مني غاس ياروج يسلمد في الليل يقصر يدي قريب الساعة ميسي وهم نكي وعار انك دابيتود يهضر هكا كود الغاشيه مي غاسمع علاش اكيد فوطير بغيت كثر دخلت كتاب ثاقيه غاسمعنا الا قصو فارنوس بغينا يسيت معرفي صراحه ويدا فارنوس نينوس ما روح صزفون تفرغ عرف لم البرني جو رسميكش مع صزفوني غاس ان شاء الله هاد المثال تمور ثاقيه ودفكاري فنان بوريا غاشي ولد داك ثمزيت ديني لا لا ريشاس ديني قلا كلش تورا قرا انا كون شني باش حوسن دي ثم والله ما زعما الغاشي حوسنا فاروم ولاش تساوي لي ثذرين ما دفغ الحاجه حاشاونا كينين ولا كان يدو سيرا غوري سواتني عند تروح دغورس شغل نزير غاز ولكن كي صبر نكيني جي تابي ا توت لي بورت روح على لو اتش سي لو كوميساريا مزير روح على مي ولا نصمتو سوفرينا كيما يونن وزاري غامش واش كاع يوني نروح ولي لابيوي روح وزاري غا نوارفا إن ذيك مني تمزوا وتيدي روح نغوري أوتون كو بريزيدون دابيوي بور البيسي بورتابل نوس نافغاس إنك أينو من زمان قلق دقي بلا المزقنا فكان يد دي فوتو فكان يد دي باز دو دوني il m'a encouragé chaque session sur le tourisme يهدرسني le directeur du tourisme يهدرسني l'assistance يقرسني يا une jeune fille أتسنى تخدم un projet أتستعاونهم malheureusement des sessions يحضرن des directeurs d'hôtel حضرن des gérants d'agence de voyage حضر le directeur du tourisme حضرن des gens de l'office du tourisme mais personne ne m'a contacté. J'ai fait le tour des agences de voyage je propose دخل الجيد guitariste circuit touristique d'une journée et 6 d'une demi-journée. حواجر au moins un hôtel, une agence de voyage, location de voiture, c'est pour ne pas pénaliser le touriste. Malheureusement, c'est une agence de voyage de Bouira qui a répondu à l'appel. Tu as mis une agence de Bouira. D'ailleurs, j'ai inséré le listing des hôtels, mais aucun hôtel n'a payé. C'est de la communication visuelle. أسيكس الخيق أسي ولي غادي يفهم ذا شو قلنا نزداخل خدمة خيرنا يوجد لنا ذي الغرفة هذه ولي تزقى ثقديم الجدود هذه ولي ثبور ثقي باغ إكزومبل تفارتي دقات القايد غير دقار ذاش غير أكوفي عرضا أكوفي قد تولي الدقيق تفارتي خامنا على زعمو ما فيختي تشوار ذاورن كم دنيا فغارد سي روماتيزم سي لي بيرو دو نو ريسبونسابل سحلاي لا شالور نيو فيغي سوزرين دنيتني كان الجهد دنيتني كان الكورانج أسنيني غعطيكم صحة مليح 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 ستوسدا فوالا أتهدو غاكي وقاد يحمل نتاموت القبايل سورتو إلي زيميغرينا غيلاندي الغرفة أثنجمع غاسنت ذاكيا ما إلا